واحد الطريقه اللي خلاتني انه ننتقل من انسان اللي كيتجمعوا عليه الدروس وما كيعرف منين يبدا الانسان عارف كيفاش يبريباري الدروس ديالو مرتب اموره مزيان. هادشي اللي غنقول لك يصلح لاي واحد الا الناس اللي باقا لهم قل من شهر الامتحان. الا كان تابعك السيزيام ولا الباك وباقي لك قل من شهر يفضل انك تمشي تركز على الامتحانات احسن. اول حاجه غتجيب ورقه والسهل، هو صراحه ما غتجيبش ورقه واحده ولكن غادي تجيب ورقات على حسب عدد المواد اللي عندك. الا كان عندك شي امتحان اللي على قبله داخل هذا الفيديو هذاك الامتحان غتحسب شحال من ماده عندك وعلى حساب داك العدد ديال المواد غتجيب الورق. يعني لا عندك 10 المواد في الامتحان غتجيب 10 ديال الورقات. كل ورقه في الاول غادي تكتب العنوان ديال ديك الماده، شنو سميت ديك الماده. على سبيل المثال ناخذ الفيزيك، في ديك الورقه غادي تكتب السميه ديال الدروس اللي عندك، غير هو الطريقه باش غتكتبهم غادي تكون مختلفه. انا ما بغيت غير السميه ديال الدرس وانما كل درس غادي تكتب تحت منه العناوين اللي فيه. الموضوع غياخذ لك شويه الوقت، كنتي على الصبتي انك تامبريمي هادشي غيكون افضل، غير هو راه خاصك دير هاد لي زيتاب كاملين. الا ما كانش عندك الخاطر انك تبرك واحد النهار ودير هاد لي زيتاب كاملين اللي قلت لك، راه ما عمرك غيكون عندك الخاطر باش تبريبار. والا كنتي فعلا باغي تقرا وتجيب نقطه مزيانه هادشي راه خاصك ديرو وبزز منك. انا غير نصحتك، عجبك الحال ديرها، ما عجبكش الحال انا راه ما خسر والو. جيب ورقه كتب فيها السميه ديال الماده وكل درس كتب تحت منه العناوين اللي فيه. كيف ما قلت لك الناس ديال الباك او السيزيام هاد المهمه راه غتجيهم سهله الا دخلتوا الموقع ديال الو سكول. كنظن بانه ما فيش غير الباك والسيزيام، ما علينا. ما الا ما كنتيش في الباك او السيزيام هادشي راه تقدر تطبقه، غيحتاج منك غير شويه الوقت باش انك تفرج في الفيديوهات اللي غتلقى فيهم هادشي. دخل غير اليوتيوب وكتب السميه ديال الماده وكتب حتى الدروس، غيطلعوا لك فيديوهات اللي كيشرح لك كل درس شنو فيه او كل ماده شنو فيها. الا ما لقيتيش فيديوهات اللي كيدوي لك على شنو كاين في الدروس فتقدر انك تكتب السميه ديال الدرس وتشوف شي فيديو اللي كيشرحو كامل، وغادي تسرع الفيديو اولا تمشي مع 5 ثواني ب5 ثواني وتشوف العناوين الكبار اللي كيكتب. انا ما بغيتكش هنا تركز وتكون كتحفظ اولا كتفهم في الدرس، انا بغيتك تجبد لي غير العناوين. كنصيحه اضافيه، ما تاخذش العناوين من استاذ واحد. يعني مثلا شي فيديو اللي كيبين لك بانه داك الدرس فيه 10 ديال العناوين، حاول انك تتاكد في الفيديوهات الاخرين، يقدر يكون داك الاستاذ منقز شي حاجه. تاكد مزيان، جمع كاع العناوين اللي كاينين في داك الدرس وديك الساعه غندوزو للمرحله الثانيه واللي هي فين غادي تبدا القرايه ديالو الصح. هنا غيكون سهلت عليك القضيه بزاف. علاش؟ حيت اولا عارف راسك شنو هما الدروس اللي عندك، كل درس عارف شنو غادي تقرا فيه، فانت اللي عليك هو انك تقلب على السميه ديال داك الدرس والسميه ديال ديك الفقره وتفرج في الفيديو. اسمع، انا راه عارف هادشي كيبان لك منطقي، غير هو انك تخدم وكل شيء واضح قدامك وكل شيء ساهل، ماشي انك تخدم وانت ما عارف لا شنو هما الدروس اللي عندك لا الفقرات اللي كاينين فيهم. جرب هاد الطريقه وديك الساعه تجي ترد عليا. علاش؟ حيت فعلا غادي تشوف الفرق وغتبان لك الاهميه ديال انك تخدم مرتب ومنظم في داكشي اللي كدير. هنا غادي ندوي على جوج الانواع ديال الناس اللي باقي لهم الوقت ديالو بصح، يعني اكثر من 3 شهور الامتحانات اللي تابعينهم، والناس اللي تابعينهم امتحانات ولا باغيين يبريباريو الفروض. الا كنتي باغي تخدم على انك تبريباري لشي امتحان اللي باقي لك ليه اكثر من شهرين ولا 3 شهور، حاول انك تخدم بواحد التكنيك. في السيمانه كامله حاول انك تبريباري دروس وتزيد لهم ملخصات، وفي الويكاند تخدم لي زيكزيرسيس في داكشي اللي قريتي. وكيف ما قلت لك في الفيديو القديم ولا غادي يطلع لك هنا، حاول انه الدروس ولا الملخصات اللي غادي تكتب نتايا تراجعهم بشكل يومي في الصباح اولا تخليهم حتى الاخر ديال السيمانه ودير لهم مراجعه شامله. بهذه الطريقه غادي تكون وازنتي ما بين بريباراسيون ديال الدروس وبريباراسيون ديال الامتحان. حيت الامتحانات اصدقائي راه هما الاسئله، راه واخا تكون حافظه ولا عندك كاع الدروس ملخصين، راه لا ما عرفتيش تتعامل مع الورقه ديال الامتحان راه غادي تكون تقبتي الورقه ديالها بصح. فاش كنقول لك تقبتي الورقه يعني قفرتيها. وملاحظه مهمه ضروري ندوي عليها، الا خدمتي بهذه الطريقه راه غادي يبان لك بانك كتمشي بتعمق اكثر في الدروس. هادشي اللي غيبين لك بانه فعلا عندك بزاف ديال الخدمه ويقدر يتقل عليك اولا يخليك تخلع. باش نكون واضح معك اصدقائي، هادشي راه فعلا كاين، انك تجبد كاع العناوين وتحاول تقراهم راه ماشي حاجه سهله، غير هو راه هادشي اللي غيصنع الفرق ما بينك وما بين واحد اخر، ما بين هذاك اللي كيجيب 18 وما بين هذاك اللي كيجيب غير 12. الا خدمتي بهذه الطريقه انا كنضمن لك بانه غتجيب نقطه واعره. علاش؟ حيت المنطق كيقول هكا. انت قريتي الدروس بتعمق اكثر، فهاد الشيء غيعني بانك كتقدر تجاوب على اسئله اصعب، فما تخليش هاد الشيء حبطك ولكن خذو كدافع. حاجه اخرى اللي مهمه وضروري ندويو عليها في البدايه ديال البريباراسيون ديالك، ولا ملي غادي تكون يلاه بديتي سواء كنتي معطل اولا بادي بكري، غادي تلاحظ بانه كاع داكشي اللي كتبريباري راه ما كيلصقش لك في دماغك في البلاصه. هاد الشيء راه عادي، خاصك تمشي دقه دقه. وملي غادي تولف على التمارين ديال داك الدرس، يعني درس مثلا قريتيه اليوم، من بعد واحد 2 سيمانات وانت كتخدم فيه تمارين على الاقل كل سيمانه كتخدم فيه امتحان،
راه غادي ترسخ لك داكشي. يعني في البدايه الا حسيت براسك ما ضابطش امورك او ما غاديش مزيان، فراه هادشي كيعني بانك يلاه بادي ماشي مكلخ. هادشي كنشاركو معاك وكنناقشوا معاك حيت كنشوفوا في الميساج ديالكم في انستغرام كلشي كيتشكى من هذا البلان، فحاولوا انكم ما تطيحوش فيه وما تعطيوش اكثر من قيمته. وكيف ما قلت لك في الفيديو اللي فات واللي ضروري تفرج فيه ملي سال هذا الفيديو، انا ما غنعاودش نكرر لك المعلومه، ولكن ضروري ندير لها اشهار. ما تحاولش انك تبقى غير تفرج في الفيديو. ملي تكون كتقرا شي درس حاول انك داكشي اللي كيقولوا تكتبو معاه في البلاصه، واخا يخرج داك الملخص او داكشي اللي كتبتيه مخربق، افضل لك انك تكتب داكشي وما تضيعش الوقت على انك تبقى تفرج في الفيديو كامل. وراه كاينين جوج انواع ديال الدروس، دروس اللي طوال ودروس اللي قصار. الدرس اللي قصير راه خاصك تزرب عليه وتلخصو وتبدا بالدرس اللي من وراه، اما الدرس اللي طويل فحاول انك تاخذ فيه وقته وما تنقصش المراحل. وانا عارف علاش كنقول لك هادشي، حيت الناس اللي غادي يخدموا بهذا الميثود اللي عطيتهم غيبان لي بانه الدرس ولا طول اكثر من هذاك الشيء اللي قراه. ولا كنتي كتعتمد على الميثود ديال الاستاذ غيبان لك بانه تعمقتي اكثر من الاستاذ وقريتي شي حوايج اكثر من داك الشيء اللي قال لك الاستاذ ديالك. فسير مع الدرس اللي بان لك طويل، سير معاه دقه دقه، وماشي ضروري انك تساليه في جلسه واحده او في نهار واحد. اخر حاجه اللي غادي نقولها لك، وهذه واحد النصيحه اللي انا كنت سمعتها شخصيا، ديما انك حاول تحسب شحال باقي لك من نهار على الامتحان وشحال باقي لك ديال الدروس. شد داك العدد ديال الايام اللي باقي لك وقسموا على عدد الدروس اللي عندك. مثلا الا كان باقي لك 100 يوم على الامتحان وعندك 200 درس، فغادي تشد داك 200 درس وغتقسم على العدد الايام اللي باقي لك. بمعنى اقل ما كاين هو انك تقرا 2 دروس في النهار. فاش كنقولوا 200 على 100 و2 دروس في النهار، فهادشي كيعني بانك خاصك دير اكثر من 2 دروس في النهار باش يبقى لك واحد الوقت فين تخدم الامتحانات. وديما كنقولوا وغنعاود نقولها، فين ما تسالي شي درس حاول انك تخدم فيه التمارين ديالو، وكل ويكاند خصص وقت للتمارين اللي خاصك تبراتيكي فيهم، حيت الدرس بلا تمارين راه ما عنده حتى قيمه. النقطه الاخيره اللي غنشير ليها، حيت عارف بزاف ديال الناس ديال الباك والسيزيام كيطيحوا فيها، الا وهي الاطار المرجعي. صديقي الا بقيتي تابع الاطار المرجعي شنو غيخرج فيه، راه ما غيجي فين يخرج داك الاطار المرجعي حتى تكون ساليتي او لا فاتك الدراري. فحاول انك تبريباري الدروس اللي قديتيها لهم، اين فوا يخرج الاطار المرجعي داكشي اللي لقيتيه كاين بقى تراجعو، وداكشي اللي ما لقيتيش ضرب عليه. هذا الفيديو ما طويلش بزاف وما فيهش بزاف ديال لي ديتاي، تقدر تفرج في هذا الفيديو اللي غادي يطلع لك في الاخر. كان معك سكارنوكس، الله يوفقكم كاملين، تشوفوا الفيديو الجاي.